صباح الخير الأصدقاء. شفت هذه القضية ديال البروفي في الصباح ديجا حطها شي واحد في الفيسبوك. غادي نفسر لكم علاش هادشي خريف. غير دابا تفرجت هذا الفيديو ديال هذا المسطي شي 10 ديال الدقائق، وكل دقيقة كدوز عليا بالمحاين، لأن ملي بدا وانا عارفو فين غادي. ما كيفهم حتى في البيولوجيا، ما عارف لا ديفيرونس ما بين سوش ما بين ماشي سوش، لا دي ان لا ار ان اي كيخربق فيهم، كيقرا لك بروفي ما فاهم فيه والو. البروفي راه ملايين لي بروفي كيتداروا، وهذا البروفي تدار في 2004، يعني من مور ما دازت ليبيديمي ديال السارس ديال لازي. الناس بالطبع الانستيتو باستور كوم تو لي زوت انستيتو يشيرش ا بروفتي لور ديكوفيرت. سي هما اللي داروا الا كانوا هما اللي غادي ايزوليو لو جينوم في الاول، وغادي ايزوليو هذيك لا سوش في الاول، عندهم واحد السبق علمي اللي غادي يقدر ينفعهم من بعد، ولا ينفع فرنسا ولا ينفع سمي. هذا مفروغ منه بالطبع في لا ريشيرش سيانتيفيك. ما كاين حتى شي حاجه جديده. انا قريت لي بروميير باج، سورتو لا بروميير باج اللي كتقول لك شنو هو البروفي علاش. Donc, ils ont isolé this strain, la souche, qu'ils ont identifié et isolé la souche. ما كاينش حتى شي حاجه زعما غريبه. السيد كيخربق كيقول لك كاين دو سوش. ما كاينش دو سوش، كاين 7 لي سوش ديال الكورونا فيروس. منهم هاد 3 اللي مقودين qui sont moins communes que les 4 autres qui sont plus communes، وهادو 3 اللي moins communes هما اللي حاطين لنا مشكل. ومنهم كاين منهم السارس ديال 2003، الميرس ديال 2012، والكورونا فيروس 19 اللي عطانا لا مالادي ديال كوفيد 19. والسيد كيقول لك جوج ديال يعني كاين بزاف ديال التخربيق في الهضره ديالو، ومتعصب وما عارفش علاش كيهضر، وجايب له الله راه لقى شي حاجه في شي شكل وشي حاجه مخبيه. وقال لك لي فرونسي يزون في ان لابوراتوار بي 4. بالطبع عندهم سبق في لي لابوراتوار بي 4 كيعاونوا هادشي معروف. انا ملي كنت خدام في غوش مثلا من قبل، سيتي موني كورونت انه لي زيتا يزيساي دي دوطخ زيتا باش يديروا لي لابوراتوار بي 4. لان لابوراتوار بي 4 ça veut dire pour des pathogènes de type P4 اللي هما فعلا لي pathogènes les plus risqués les plus dangereux. ايبولا واحد منهم. Donc les laboratoires doivent s'équiper. C'est une priorité c'est un problème de santé publique بالنسبه للبلدان. وهذا كيقدمها لك وكانه شي حاجه غريبه. وما نياس بوزان وراجلها يف ليفي البريزيدون دو لينسيرم، مراته ميدسان، اي الوغ لي مينيستر. هو البروبليم بالطبع غادي يكون il doit être involved في القضيه ديال لا كولابوراسيون مع لي شينوا pour la fabrication d'un laboratoire P4. يعني كل شيء ساهل ماهل، ما فيه حتى شي حاجه مخبيه. وكيقول لك كيزيدها لك كيقول لك وي اتونسيون مكتوب بتخوا لونغ. انا قريت هذاك بالطبع بتخوا لونغ، منهم الالمانيه بالطبع، لان لو سونتر ديال européen des patents, des brevets, il est à Munich, en Allemagne. Donc, les langues officielles dialo ou de l'Union européenne, l'allemand, le français et l'anglais. Donc, où est le problème? Je vous dis, j'ai regardé 10 minutes, تقريبا 11 minutes، ما سمعت حتى شي حاجه جديده. كنشوف غير شي واحد مختل عقليا شي شويه كيغوت، ولكن حتى شي حاجه تماك ما علميه ما موضوعيه، غير كيقلبوا على الكومبلوتيسم عاوتاني. دوك حداو راسكم من هذا الخروطو، حداو راسكم وما الا صفتوا هادشي لشي ناس قولوا لهم، فسروا لهم شنو هو لوفيس اوروبيان دي بروفي، فسروا لهم شنو هو لابوراتوار بي 4، فسروا لهم شنو هما لي سوش ديال الكورونا اللي موجودين في العالم لحد الان ايدونتيفيي. يعني عطيوهم كيلكو زيليمون الا بغيت نصيفط لكم دي ليان. هادشي راه موجود زعما ساهل. يعني مشيتي حتى لفيكيبيديا غادي تلقى توت لي سوش بريزونطمون كونو ديال لي كورونا فيروس جوسكا اوجوردي. دونك يمكن غادي نتسنى شويه ونشوف لا فان ديال لي ديرنيير 10 مينوت ديالو. الا كانت شي حاجه تثير الانتباه ديالي ولا شي حاجه فيها الصح غادي نعاود ندير لكم شي تعليق من بعد. فوالا الخوت، تهلاو في راسكم. حنا المانيا دابا راح وصلنا وصلنا ل 10000. كانت 9970 اليوم في الصباح. جو بونس كون فيان ديباسي 10000. النومبر ديسي اوتور دو 25 ولا 26. وهذه كيلكو جور ولا يومين كنت كنهضر لكم على 7000. دونك يمكن حتى القضيه في المانيا دابا راه كتضخم. واليوم في الليل غادي تخرج ميركل تهضر مع الشعب، اخيرا غادي تخرج تقول شي كلمه.
Ça apparemment d'après une pré-conférence de presse ديال الكابيني ديالها ما غاديش تقول شي حاجه جديده غادي تقول للناس راه كاين الماكله كاين لي بابي تواليت ما ديروش لا بانيك جلسوا في ديوركم وفوالا هادشي ما كان تهلاو الخوت جو زومبرا الدراري ساليت الفيديو ديالكم دوزت معاه الوقت و ça صافي نو داكشي اللي قلت لكم في لا بروميير بارتي جو كونفيرم في لا دوزيام بارتي j'ai même fouillé précisément les résultats. Les résultats de base scientifiques avec des expériences que je connais bien, que j'ai déjà faites, Western Blotting, ELISA, tous ces trucs-là. ما كاين حتى شي حاجه فيها اون انفونسيون غير الناس كيقلبوا كيفاش انهم يتيتريو كيفاش انهم يقدروا يبينوا الوجود ديال لو فيروس ديال السارس ديال 2003 dans des échantillons humains اللي واخدينهم من لي باسيون فوالا سي تو ماشي كاين حتى شي حاجه جديده سي با d'abord c'est pas du tout commercial ما كاين حتى شي ديمونسيون كوميرسيال هذاك كيقول لك الفلوس وكتاع سميتو c'est pas une boîte privée c'est l'État c'est l'INSERM c'est une émanation de l'État ما كاين حتى شي حاجه فيها الفلوس c'est une pratique tout à fait naturelle ديال les laboratoires de breveter leurs découvertes surtout des découvertes هكا اللي يقدروا يعطيو للبلاد سبق تقني وعلمي في المستقبل دونك سيد مسكين باين فريمون جو سي با واش لي سول ولا المهم باين مول الطريق شي شويه الاطوار ماشي حتى لهيه يعني ما قامتش راسو مسكين وما كاين حتى شي حاجه ايريغوليير في داكشي اللي الهضره ديالو اول حاجه كان خصو يقولها هو انه هاد لي بروفي كاملين لي سون بوبليك يعني ماشي شي حاجه زعما مخبيه ولا نو نو tu peux aller chercher n'importe quel brevet محطوط في هذاك l'office ديال مونيك c'est pas c'est justement le but باش اللي يجي شي واحد يقول لك لقيت درت لا ميم ديكوفيرت تقول له ها انت شوف ها البروفي هنا كتبناه في 2003 2004 c'est ça c'est à ça que servent justement le brevetage une étude طويله فيها 18000 فيغور يعني و ça c'est normal pour خصهم يدوكيمونتيو le plus possible ملي كدير ان بروفي واخا يكون ساهل واخا تكون شي حاجه ساهله خصك تدوكيمونتي لو ماكسيموم دو ماكسيموم داكشي باش فيه 320 ورقه anyways فوالا دونك نتمنى هادشي يكون وصل لكم و هذا راه الدومين ديالي كوميم شي شويه تقريبا لان داكشي اللي شفت كاع دوك لي زيكسبيريونس اللي داروا داكشي كاع دوك لي سيكونس اللي حط ديال الايرين لا سيكونس ديال الفيروس لا سيكونس ديال لي ديفيرونت بروتيين يعني داكشي كله سيد مسكين ما كيقبل فيه والو لان ما عارفوش غير كيبان له فيه الخواض وهو ما كاين لا خواض لا والو هذه هي خاتمه الموضوع بالنسبه لي. جو زومبراس تشاو.